السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على وليد صادي بعد ما قال بلي ان اطراف ارادت استغلال هزيمة المنتخب الوطني لضرب استقرار الجزائر، يعني خوف من المحاسبة. قصابوها تشعل النار، كصابوها من قسنطينة تشعل نار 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 كبيرة، كصابوها من أجل الهروب من المحاسبة. لكن العجب والاستغراب شاهدنا وين المخنث يا ودي روح طهر، انت مخنث، روح طهر، روح طهر، روح طهر، ما راكش نطهر، انت متزوج مع اسبانيولي، روح طهر، روح. انت مريض نفسيا، على بالك بلي انا مريض نفسيا، بغيت ترد روحك كبيرة، بغيت ترد روحك حاجة كبيرة. انت ياه انت شكون اللي يهدر عليك؟ هو عارف كاين، انت راك في الملفات تاع علاك مدخل روحك، قال لهم راه يهدر عليا، انت شكون؟ تما هدر، تما راه هدر، تما فانيك هذاك اللي يدير في التيك توك، فانيك اللي راه يدير باجا، فانيك تما فانيك يدخلوا روحهم يقول لك عليا. كاين مجموعة، كاين اخطر عصابة، انت الا كلب برك، انت كلبه صغيرة، انت كانيشه هذيك الطويلة هذيك، كانيشه كلبه صغيرة، انت جروه صغيرة، انت شكون اللي يهدر عليك؟ شكون اللي دايرك؟ شكون اللي داير في الحساب؟ شكون اللي دايرك في الحساب؟ هي انت ريح في بلاصتك، هدر تاع غوارديولا ضحك mais محرز ما ضحك mais محرز ما مركاش، غوارديولا زعف mais محرز مركاش، هذا ما كان. واش الهضرة اللي راك تهدر فيها؟ كاش ما راك بالك حاسب بلي راك مأثر، انت ذبابة صغيرة، انت من فليطوكس. هدرتو جيتو ضد وليد صادي في الترشحات، الدولة الجزائرية بسطت عليكم، جيتو بعد الاقصاء امام موريتانيا، الله المدرب منا ودايرين فبراكه تاع les vidéos تاع منا منا منا، الدولة خرجت طردت المدرب، طردته. ايوا زيدتو خرجتو هذه الخطرة ثانيك غادي يزيدو يبسطوا عليكم بالفليطوكس. انت ذبانه صغيرة، انت تتبع زبلاوي ما كاينه. انت شكون؟ انت حزاق، هشام الحزاق، الحلوف غوص، على بالك حلوف غوص، اخنس حلوف هو الغوص، ياكل الزبل، داك اللي يتربى ياكل الزبل، ياكل كاع مزلوط. واو لا انت رئيس اتحادية، هدر عارف الدولة الجزائرية عارفه اش كاين ملفات. انت راك انت mais داروا contrat مع الاديداس كنت معاهم، mais داروا ال bilan داو الدراهم بيناتهم، انت كنت معاهم، انت كانوا يرسلوا لك الصرف تاع الزلابيه كانوا يرسلوه لك، انت يا مقيدي كالكلب، هذا ما كان. انت مقيدي، انت مقيدي، انت تشوف روحك بلي انت حاجة كبيرة، يا ودي انت هاك، يا ودي ما كاش، هي روح سلك روحك، كاع عارفينك بلي هاك، كاع عارفينك بلي هاك، انا نقول لك كاع راهم عارفينك بلي هاك. انت بو كلبه، انتم بو كلبه قال لهم لا، قال لهم اسمعوا احنا ما لعبناش لعاب، يا ودي ربحنا normal، ربحنا في كلبه راقصه تاع الهيصر، عندهم واحد مخنث، عندهم وحده راقصه، عندكم كاع الاشكال، كاع الاشكال تاع الخنز عندكم. تدخل روحك رئيس اتحاد يهدر قال باللي كاين مجموعة اللي راهي كاين ناس، هو راه عارف صحابه، راه عارف، هو راه مركب في ال bilan تاع كاين، هو راه مركب في ال bilan تاع كاين. انت مدخل روحك راه عليا جاي بيت انت وليد صادي، وليد صادي انت واش التسريبات؟ وليد صادي لو كان يرسل غير شكوى واحدة برك، شكوى واحدة برك، انت تسكت كل كلبان يعطوها عظم، هذا ما كان. تكذب وتقول لهم ناس انا يعرضوا عليا اموال باش نوقف معاهم، انت شكون؟ شكون اللي يعطيك اموال؟ يهدر اهدر، اخرج وقول لهم شكون اللي يعطاني اموال، اخرج اهدر، انت راجل. شكون اللي يعطيك اموال؟ شكون اللي قال لك نعطيك اموال باش توقف مع شكون؟ ها اللي عطاوكم اموال راهم باينين، حنا ما عندنا تسريبات، راه ما عندنا تسريبات تاوعكم. سبحان الله، تكذب ذيك خطره تقول لهم اقسم بالله العلي العظيم ما نعرف اي غير، ومن بعد عندي تسريب درته، شا تقول لهم؟ تقول لهم لا، تقول لهم ضاري ديك الحماره الناشفه تفوت لي ايغي نهضر معاه يهضر معايا ومنا. خاطر قلت لهم المكلف بالاعلام عيط لنا وقالنا بارك الله فيكم، راكم درتو حس كبير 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 تاع الفيفا بيتعاقبنا. اي الدولة خافت ومنا ومن الدولة تخاف. دولة انت تخوف الدولة بالحزاق تاعك. نتوما هضرتكم اش كي درتو كاع، نتوما كاع هيصر كيما درتو، شنو الهضرة تاعكم كاع complet كيما درتوها. يعني هدرتك وزارة المعيز غير كيف كيف. ونزيدك حاجة واحدة اخرى، شفتك درت فيديو على مصطفى مازا. مصطفى مازا، عائلة مصطفى مازا غادي تقدم لعاب للجزائر، يلعب في الالمان، ça y est c'est bon، غادي يجيبوه للجزائر، غادي يجيبوه للجزائر. مصطفى هذاك ابراهيم مازا غادي يجي يلعب الجزائر، يلعب في les espoirs تاع الالمان وغادي يجي يلعب الجزائر. الا ما كانش في سبتمبر، في octobre novembre غادي يلعب في الجزائر، غادي يجي 19 عام برك غادي يجي يلعب في الجزائر. هيا غادي انت واش قدمت للجزائر؟ واش قدمت؟ بهدلت الرجل الجزائري. روحت تزوجت باسبانيولي، راه خاضيك باسبانيولي بتزوج بيك داير لك خاتم. هما حرزوا روحك يطيحوا التصاوير تاع مي داير لك هذيك الجلطيطه البيضاء وداير لك منا وداير لك الحمير. حرز روحك، حرز روحك. علاه راك داير اللحية؟ قلع اللحية تاعك، قلعها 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 قلعها. ناس تاع حسن داي والله العظيم لا قالوا لي، قولوا له، قول له يقلع اللحية، اقلع اللحية، اقلع اللحية، اقلع اللحية تاعك، اقلعها اقلعها، الناس تعرفك، اقلع. تي يا خارج انا يا صاحبي، وين دخل روحك؟ تي دخل روحك تباصي في روحك، شكون اللي جاب عليك؟ تي جلوه صغيرة، انت كانيشه صغيرة برك، هذا مكان. انت صادي ماشي سامع بيك، ما عندوش الوقت باش يسمعك. صادي ما عندوش الوقت باش يسمعك، والله ما عنده الوقت باش يسمعك. حافظ الراجي والله ما عنده الوقت باش يسمعك. انا نقول لك اليوم والله ما الدولة، انت قال لهم انا الدولة قاعد تبعني، انت الدولة تبعك، دولة مخلية الحدادة، مخلية منا، مخلية من المناورات، الاقتصاد، من يتبعوا واحد حزاق، واحد يكح. انت في رمضان ما صابولكش مرضك، على بالك هذه تاع في رمضان ما صاب، تاع كنت تقسي عليها مليح، تاع في رمضان ما صابولكش رمضان، ما صابولكش مرضك، كاشتي لا ولا انت حزاق جاي مدخل روحك انايا وصادي يهضر عليا ومشوشين وانايا. انت شكون؟ اش راك داير انت؟ هما راهم على بالهم قاضبين الراس تاع الخيط، الراس تاع الخيط. انت يا ربحو خرجت الجزائر تفوز بتصورها، رسم لي واحد التصويره متصورها، انت تنقلب. انت عندك هذوك les abonnés، كنت ترقد الصباح تنوض انت يا خطره. نهار اللي خسرنا مع موريتانيا ما خليتش الجمال بالماضي، وعندي تسريبات تاعك تعاير فيه بوالديه، تعاير فيه بوالديه، تعاير فيه، تسب فيه بوالديه، بالاب تاعو والام تاعو تسب فيه. غادي نديرهم لك باش تسمع، يعني باش الناس تسمع. ها بهدلنا ومنا والله ينعلو منا وبهدلنا وهرسنا وفاونا ودارنا وعملنا ومنا منا. 4 ايام وانتيا عاود وليت 4 ايام، خاطش علاه الهيشر اللي عندك ولا يقولوا كلنا تعاود. من بعد غادي تعاود كوكاش حاجة، تعاود تولي للبلاصه تاعك، يرسلوا لك الصرف، تعاود تولي واش راك تهدر. وجد روحك مع الاخ، انا نقول لك مع الاخ تاع كيسموه خو مصطفى مازا، وجد روحك. déjà راه راح عند داركم، راح لداركم. خوه مصطفى مازا عاقل، بصح خوه ماشي عاقل. راه خويا خوه والله ما عاقل، خو عايش في اوروبا والله ما عاقل، انا نقول لك عليه والله ما عاقل. déjà راحوا العائلة تاعهم راحوا لداركم، وراه بالك على بالك ما على بالكش. وجد روحك معاه، وجد روحك، انا نقولها لك، خاطر انت صفر همالك. عندنا كاع كي سافرت، كي روحت لاسبانيا، كي روحت لالمان، كي عاود وليت، عندنا كاع الطرق تاعك، كاع الطرق تاعك. انت المؤخرة تاعك مفضوحه، انت ابو كلبه، كاع جماعة هذوك كاع المؤخرة تاعكم راهي مفضوحه. ما عندك وين تروح تلعب، عندك وين تروح؟ عند المكالمات تاوعو، كلش، كل المكالمات الخطيرة اللي انا ما طقتش نديرها راهي عند ناس، خليها عند ناس هم عارفين شكاين، هم عارفين شكاين، من بعد تعرف شكاين يا واحد الكلب. من بعد دخل روحك يا حمار، شكون انت يا هدرتك وزراط المعيز غير كيف كيف. روح طهر، روح طهر، روح طهر، روح طهر، روح طهر، روح. ولاد بلادك قالوها لي، ولاد جوارينك قالوها لي، روح طهر، روح، روح. الطهارة ما طهرتش يا ودي، روح طهر، روح مخنز. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. اللي يمشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو خوتي.